جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا الفني لتفكيك جهاز لدينا M18 بهدف استخراج البيوس. في هذا الفيديو سنقدم لكم خطوات واضحة وسهلة لمساعدتكم في هذه العملية. لنبدأ. الخطوة 1: تجهيز الأدوات. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة: مفكات براغي صغيرة، مبقى، وكابل USB. كما يفضل العمل على سطح مستوي ومضاء جيدا. الخطوة 2: فصل الجهاز عن الطاقة. قم بفصل جهاز لدينا M18 عن مصدر الطاقة وأي ملحقات متصلة به. تأكد من إزالة البطارية إذا كانت قابلة للإزالة. الخطوة 3: فتح الغطاء الخلفي. استخدم مفك البراغي لفك البراغي المثبتة للغطاء الخلفي. احرص على وضع البراغي في مكان آمن لتجنب فقدانها. بعد ذلك ارفع الغطاء برفق. الخطوة 4: تحديد موقع شريحة البيوس. بمجرد فتح الغطاء ابحث عن شريحة البيوس. عادة ما تكون بالقرب من وحدة المعالجة المركزية أو الذاكرة. يمكنك الاستعانة بدليل المستخدم الخاص بالجهاز لتحديد موقعها بدقة. الخطوة 5: استخراج شريحة البيوس. باستخدام الملقى قم بإزالة شريحة البيوس برفق. احرص على عدم لمس الأطراف المعدنية للشريحة لتفادي أي تلف. الخطوة 6: تحديث البيوس. قم بتحميل أحدث إصدار من البيوس من موقع دل الرسمي. اتبع التعليمات الخاصة بالتحديث، وتأكد من وجود نسخة احتياطية من البيانات المهمة. الخطوة 7: إعادة تركيب الشريحة. بعد الانتهاء من التحديث أعد شريحة البيوس إلى مكانها الأصلي. تأكد من تثبيتها بإحكام. الخطوة 8: إعادة تركيب الغطاء الخلفي. قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي للجهاز، وثبت البراغي بإحكام. تأكد من أن كل شيء في مكانه قبل توصيل الجهاز مرة أخرى. الخطوة 9: اختبار الجهاز. قم بتوصيل جهاز لدينا M18 بمصدر الطاقة وتشغيله. تحقق من عمل الجهاز بشكل سليم بعد عملية استخراج البيوس. إذا كنت تواجه أي مشاكل أثناء العملية، لدينا خدمة تشخيص مجانية للمساعدة. يمكنك الاتصال بنا للحصول على الدعم، كما نقدم خدمة الاستلام من المنزل لتسهيل الأمر عليك. أسعارنا تنافسية جدا، حيث نقدم أسعارا معقولة قبل إجراء أي إصلاح. في الختام، نتمنى أن يكون هذا الدليل قد ساعدكم في تفكيك جهاز لدينا M18 لاستخراج البيوس. لا تترددوا في ترك تعليقاتكم أو استفساراتكم أدناه. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.